يلعب كرة داخل منطقة عملية التحضير، الضغط على حامل كرة خطيرة ولكن من جديد الدفاع وأول أهداف. لا، ماذا هناك؟ أول أهداف المباراة. يتمكن اللاعب تورين موفي من تسجيل أول أهداف المباراة للمنتخب النيجيري في الدقيقة 9 من بداية الشوط الأول للمباراة. كان هدف صحيح، سنشاهد كيف كان ذلك. سلامة والضغط عليه. هناك خطأ دفع على محرز في هذه الكرة، ملعبة مباشرة مع بالليلي إلى الكرة. يا سلام يا سلام، ضغط فوق المرمى وركلة جزاء يقول الحكم في هذه الكرة واللقطة الساخنة على مرمى منتخب نيجيريا. الحكم التونسي محرز مالكي يصفر عن ضربة جزاء للمنتخب الجزائري. سنشاهد كيف كان ذلك. هناك تدخل في المتابعة، هيا لإسلام سليماني يحاول ضربة بأحد المدافعين بعد ذلك، وهناك تدخل قوي مثل ما شاهدنا من فرانك في القائد في تنفيذ ركلة الجزاء. الحارس محرز في مواجهة تعديل النتيجة من القائد محرز الملهم، يعدل ويسجل بالمناسبة الهدف 27 مع المنتخب الوطني الجزائري في مباراته 76. محرز الجزائر ونيجيريا في المباراة الودية الثانية ملعوبة إلى الحارس بقبضة اليدين من جديد. زروقي تسديده يشعل المباراة ويضرب شباك الحارس أوزو في الدقيقة 61 من زمن المباراة.